رايح على النادي، قلت يا عمي هالجماعة ما في غير بنقول لهم انسولين انسولين، اذا بدكم تخسروا وزن انسولين، اذا بدكم تعملوا هيك الانسولين، وانتبهوا على الانسولين. ولا مرة شرحنا لهم شو هو الانسولين. هلا رح اشرح لكم شو هو الانسولين بالمختصر المفيد، بس ركزوا معي، الفيديو رح يكون سريع لانه لازم نروح على النادي مثل ما انكم شايفين. اي كائن حي بحاجة لطاقة لحتى يستمر، ما هيك؟ ومصدر الطاقة المفضل لجسمنا هو الجلوكوز، واي شيء بناكله ممكن يستعمل لانتاج او لخلق الجلوكوز، اذا كان كربوهيدرات، اذا كان بروتين، ولا اذا كان فات، اي اللي كان. وهيدا الجلوكوز من وين ما اجى رح ينتهي بالدم، ورح يمشي بالدم ليوصل للانسجه يلي بحاجه له. هلا ما رح فوت شو بصير بالجسم اذا كان الجلوكوز عالي ولا اذا كان الجلوكوز واطي، خلوها لبعدين هيدي. بس من المهم انكم تعرفوا انه من المهم لجسمنا انه يحافظ على معدل الجلوكوز، ولما بناكل جسمنا عليه بسرعه يتعامل مع فايض الجلوكوز يلي دخل النظام، فبصير في افراز لهرمون الانسولين قبل وخلال الاكل، مباشره قبل وخلال الاكل. هلا قبل ليش؟ بعدين بنفوت فيها. والانسولين بيبعت رساله للجسم انه صار وقت انت تاخذ الجلوكوز من الدم، لانه مثل ما قلنا جسمنا من المهم له انه يحافظ على معدل الجلوكوز. طيب هيدي اول نقطة. بس شو هو الانسولين؟ الانسولين هو هرمون بيتم انتاجه بالبنكرياس، وهدفه الرئيسي ما رح نفوت شو هي وظائفه، له وظائف تانية متعددة، خلينا هلا بنقطة وحدة مشان ما نطول الفيديو. هدفه الرئيسي انه يبعت اشارة للكبد وللعضلات وللأنسجة الدهنية انه ياخذوا الجلوكوز من الدم ويخزنوه كجلايكوجين. عفوا. ولما معدل الجلوكوز بيوصل لمعدله الطبيعي بيوقف فرز الانسولين، او خلينا نقول بخف فرز الانسولين. ولما معدل الجلوكوز بينزل تحت معدله الطبيعي بصير في افراز لهرمون تاني اسمه الجلوكاجين. هيدا الجلوكاجين بيشتغل عكس هرمون الانسولين، يعني هذا بخبر الخلايا انه لازم انتم تفككوا الجلايكوجين يلي خزنتوه وبصير في فرز لجلوكوز. بس خلينا نرجع للانسولين. هيدي مش بس وظيفته الوحيدة للانسولين، يعني مش بس وظيفته انه يتحكم بنسبة الجلوكوز بالدم، لانه تأثيره بيختلف على اختلاف او مع اختلاف الخلية يلي مبعت لها الاشارة. يعني مثلا على سبيل المثال الخلايا الدهنية ما بتخزن ما بتاخد جلوكوز وبل ما بتخزن جلايكوجين. الخلايا الدهنية بتتعامل مع الانسولين بشكل مختلف، يعني الخلايا الدهنية بتاخد الدهون من الدم وبتحولها لأحماض دهنية وبتخزنها بجوفات كبيرة. يعني شو فهمنا هلا؟ انه الانسولين بيساعد على امتصاص الدهون وتخزينها بالانسجة الدهنية. فلما بكون نسبة الجلوكوز عالية، او لما بتكون نسبة الانسولين عالية، جسمنا ما بيفكك وما بيستعمل الدهون ليحصل على الطاقة. بما انه نحن بنستعمل او نعتمد على الجلوكوز مشان الطاقة، فمشان هيك وقت اللي نحن عم نحاول نخسر وزن جسمنا ما بيفكك وبيستعمل الدهون او احتياطنا من الدهون طالما الانسولين موجود او طالما الانسولين نسبته عالية. مشاهدينا هذا بالمختصر المفيد شو هو الانسولين. بتشكركم على المشاهدة، ما تنسوا ضغط النوتيفيكيشن بوتن وما تنسوا الاشتراك بالقناة اذا بعدكم ما اشتركتوا، وشاركوا الفيديو، وبشوفكم بالفيديو الجاي.